تحت عنوان لحظات مرعبة الدقائق الأخيرة لركاب الطائرة الأثيوبية المنكوبة، تم تداول هذا الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي، فيما يبدو أنه تم تصويره بواسطة أحد الركاب أو أحد الضحايا، واللي كان عددهم 149 راكب، بالإضافة إلى 8 أفراد هم أفراد الطاقم أو طاقم الطائرة. ومع الأسف لم ينجو أحد. كان من بين هؤلاء الركاب 12 مواطن عربي، بينهم 6 مصريين، بينهم أيضا من ال6 مصريين دول 3 من العلماء في مجال الزراعة. كل التعازي لأسر الضحايا، كل التعازي لأسر المفقودين، وإن لم يكن حتى الآن الإحصائيات أو الدلائل تقول أنه لا مفقودين، الكل لقى حتفه بسبب هذه الفاجعة، واللي شغلت طبعا رواد مواقع التواصل الاجتماعي على مدار الساعات اللي فاتت.